مني إلى الشاعر المبدع والمتألق ابن خواطر عباس شحافة. ولأن الشعر رسالة إنسانية، لا بد لأقلامنا أن تكتب لفلسطين. خذوا راحتكم، الله يسلمك. ترى الموت ضميره وباعه بالسوق، طلع من نار ما مخلوق من طين، ولو ان كل العرب تتوحد هناك ما شفنا نهر دم بفلسطين، وشكو حاكم مطبع. خذوا راحتكم. ترى الموت ضميره وباعه بالسوق، طلع من نار ما مخلوق من طين، ولو ان كل العرب تتوحد هناك ما شفنا نهر دم بفلسطين، وشكو حاكم مطبع كون اخليه مدنق راسه ويشد للقياطين، وشكو حاكم مطبع كون اخليه، وشكو حاكم مطبع كون اخليه مدنق راسه ويشد للقياطين. واذا عالفزعه سهله واحنا احرار زلم ومعودين على النياشين، صعدت غيره عد كل شاب ويريد يروح الغزة ويرجعها تشرين. فدوى راحلكم، فدوى راحلكم. صعدت غيره عد كل شاب ويريد يروح الغزة ويرجعها تشرين. فدوى راحلكم. وانتقاله إلى الوجدان، عقد خيط الطبع ومحاول بفلك، جقارة بإيد عاشق في النظام لك، ومثل رهبة منصل تو كاتب بيت، خايف منك وأمنيتي أوصل لك. عقد خيط الطبع ومحاول بفلك، جقارة بإيد عاشق في النظام لك، ومثل رهبة منصل تو كاتب بيت، خايف منك وأمنيتي أوصل لك. يا زنزانة سجن بس المشاكل بيك، وانا العاقل الرايد يجي يطبلك، ومثل فزة الجامد تنضرب بحجار، قلبه وداعتك من فكر يفزلك، ومثل فزة الجامد تنضرب بحجار، قلبه وداعتك من فكر يفزلك. المصيبة انت قمر قمر كون اصعد والقاك، وان المو نجم وين اقدر اصعد لك، وصرت انت السؤال تدوخ الشطار، بعد ياهل يجو يعرف لغز حلك، وانا الطالب اللي يرسب بثالث دور ويقلوا له بعد ما كل يجي يشملك. الوادم توقع بفخ واني واقع بيك كنت مخدوع، الوادم توقع بفخ كنت مخدوع لما نباوعت شكلك، وكنت اكتب قصايد حب وطش عليك، بوقت كلمة احبك ما حد يقلك، وكنت اكتب قصايد حب وطش عليك، بوقت كلمة احبك ما حد يقلك. وردة بنص شجر هيك اهتمام وياك، وطبع عاقول رايد وين اللي يهملك، عساك بواحد يحبك مثل ما تريد، وخلينا اختصر واحد يجي يذلك، كافي من العشق دكافي، عساك بواحد يحبك مثل ما تريد، وخلينا اختصر واحد يجي يذلك، كافي من العشق دكافي من العشق، يا قلبي فد وارتاح، اذا هيك العشق شا بطل احسن لك. خذوا راحتكم. الله يحفظكم. اما الرسالة الأخيرة، آخر رسالة وياك هاي اكتبها، كل الهدايا المني عندك ذبها، وكل الرسائل، آخر رسالة وياك هاي اكتبها، كل الهدايا المني عندك ذبها، وكل الرسايل ذيك مو بالمحذوف بالما يحطها، وهسه راح اشربها، بالحسرة صرت وياك مثل المصدوم، من يقعد وما يلقى ذيك الحبها، شلون الزرع والعشق هم خدعة عين، والبذرة شلون الزرع والعشق هم خدعة عين، والبذرة مو بالشكل نعرف لبها. شفت المشاعر لعبة للرايح راد، والروح شفت المشاعر لعبة للرايح راد، والروح مو ياهل يجي يتعبها. من اليوم افكر بس اطور نفسي، واختار ناسي شلون عطر ولبسي عالدنيا. فدوى روحلكم، فدوى روحلكم يا بعد روحي. من اليوم افكر واختار عالدنيا، ما افهم لون يحكي استاذ، لازم افكر وحدي وافهم درسي، وكل التجارب ذيك عقل الغلطان، بس هسه قلب الراح يعرف يقسي. وهسه السفينة وياها مو اي بحار، قبطان صرت واعرف الوين ارسي، حتى بغلطتك كنت واقف وياك، حتى بغلطتك كنت واقف وياك، وانا ابو الحق وانت واقف عكسي، وكنت على حبل الخنقة واتنفس بيك، وافعالك اللي وخرت عن الكرسي. سلامتكم.